قبل الأذان. ما شاء الله. عسى خير يا قلب عروقه بعد يباس. سلام. عسى خير يا قلب عروقه بعد يباس. تهيض من القمري بعد ما سمع سجعه. وانا قد مسحت اللي كتبته على الكراس، تبكيني الذكرى على حزة الهجعه. نصفت الطريق وتهت بين الامل والياس، ولا عاد لي روحه ولا عاد لي رجعه، ولا ليتني في الحب متبلد الاحساس، علشان مونس حرة البعد والوجعه. اللي صرت فجأة تفقد اغلى وعز الناس، هذه والله الفجعه اللي قالوا الفجعه. اي الله سالم وصح لسانك ومجار من كل شر ان شاء الله. ما تفقد غالي والله. الله يعطيك العافية. حلوة حلوة. زد رصيدك حصريا ومجانا على شاهد. حكايات لا تنتهي.